طابت أوقاتكم يا أخوان. عمرك تساءلت عن سبب طلاء الطائرات التجارية باللون الأبيض؟ طبعا أغلب الطائرات وليس الكل، فخطوط مانجو الجنوب أفريقية مثلا فضلت ألوان فاقعة لأسباب تسويقية. نحن يا بنو البشر نفضل لباس الأبيض بالصيف، والسبب الرئيسي خلف ذلك هو قدرة اللون الأبيض على عكس أشعة الشمس مقارنة مع الألوان الداكنة التي تمتص أشعة الشمس. ولنفس السبب يستخدم صناع الطائرات اللون الأبيض لإبقاء الطائرة أبرد، وأيضا لحماية الركاب من التعرض للإشعاعات المضرة من الشمس، ناهيك عن براعة اللون الأبيض في إبراز المشاكل اللي ممكن تظهر في هيكل الطائرة. والسبب الأخير هو الوزن، فالطائرات عندما تصنع تطلى بالأبيض للأسباب السابقة، وإذا أرادت أحد الخطوط التجارية مثلا أن تطلي طائراتها بلون آخر فوزن الطلاء المضاف قد يصل إلى 544 كيلوغرام وفقا لبوينغ. شركات الخطوط الجوية كما اتفقنا سابقا تأخذ مسألة الوزن بشكل جدي للغاية، فوزن أقل يعني وقود أقل، والذي يؤدي إلى مصاريف أقل. يحكى أنه في عام 1987 قامت خطوط الطيران الأمريكية بإبعاد حبة زيتون من أطباق السلطة المقدمة في درجة رجال الأعمال على جميع رحلاتها، واستطاعت توفير 40,000 دولار ذلك العام. عمرك تساءلت لماذا شكل النافذة بالطائرات شبه دائري دائما؟ الطائرات عموما تفضل التحليق عاليا، فالتحليق عاليا يعني مقاومة هواء أقل، مما يؤدي إلى استخدام وقود أقل، وأيضا رحلة أكثر راحة نسبيا لأنها ستبتعد عن المطبات الهوائية. وعند هذا الارتفاع يجب أن تضغط مقصورة الطائرة من الداخل حتى تخلق بيئة متوازنة للركاب، لكن كلما ارتفعت الطائرة قل الضغط الخارجي، مولدا فرق بالضغط مع مقصورة الطائرة مما يسبب تمدد لجسم الطائرة، وعندما تغير المواد شكلها يزداد ضغطها إلى أن تنكسر، وبما أن جسم الطائرة سيتمدد فإن الضغط سيتوزع على جسمها، وعندما يكون شكل زوايا النافذة حادة سيتراكم الضغط في هذه المناطق مسببا تشققات في جسم الطائرة، على عكس النوافذ الدائرية التي ستسمح بمرور الضغط بسلاسة. توفير شركات الخطوط الجوية لا يتوقف عند الوزن فقط، فعمرك تساءلت مثلا لماذا لا تكون النوافذ متناسقة مع كراسي الطائرة؟ لأنه عندما تصنع الطائرة وتقدم لشركات الخطوط الجوية تقوم بدورها بتصفيف الكراسي، محاولة للاستفادة بأكبر قدر ممكن من مساحة جسم الطائرة، فأحيانا قد تحرم من الاستمتاع بمقعد النافذة، والسبب جشع الشركات.